السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. انا يلاه مشيت للحمام، يلا ويلا كتشوفوني دايرة الدريره، لقيتو خاوي، غسلت عديماتي كملتهم، مشيت انا فاطمة شهرزاد. المهم انا ما كنتعطلش في الحمام، على حساب البخار وعلى حساب بنتي حتى هي فيها الحساسيه، ما كنبغيش نتعطل في الحمام الا كثرت ساعتين. المهم ماشي غير اللي مريض ما خصوش يتعطل في الحمام، كلنا ما خصناش نتعطل في الحمام على حساب البخار ما مزيانش. المهم حبوباتي، نتوما لاباس عليكم؟ بخير هانيين. قلت شنو ندير، نهضر مع البنات ونقول لهم انا جيت من الحمام وغادي نخرج مع الياس شي تمارين ديالو، وهانتوما معايا. هاي فاطمة شعره جات كتسلم عليكم. كنتي في الحمام؟ حمام، عجبك حمام؟ نمشي نخرج مع الياس التمارين ديالو وهانتوما معايا. انا البنات بديت كنخدم مع الياس التمارين ديالو، وفاطمة شعره حتى هي كتعاونها بهذيك الرسومات ديالها. المهم كنخدموا الذاكرة شي شوية وصافي، اللي ما فهمناهاش كنترجموها في جوجل. وهذا ما كان. الياس دابا كيكتب الدروس ديالو، نخرجوا معاه التمارين، نخرج معاه شي تمارين، وعنده القران، عنده شي ملخص، ونخرجوا شي ويقرا lecture وصافي. ايوا يا البنات، هبطت عند جارتي باش نمشيو للشارع، وانا نلقى هذا الخير هذا، هذا القصبر هذا حولات ال marché كله، حولات ال marché كله هنايا. تقول رمضان اخويتي، رمضان، تقول القصبر، رمضان اخويتي، تقول البنات القصبر غيتقاضى. ما شاء الله الخير، شوفوا الخير ديال البلاد. البنات.